السلام عليكم اخوات. المهم اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي نادر، اللي هو الهجره الى كندا. المهم اللي جديد معنا في هذه القناه ما تنساش دير الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. المهم دابا غادي ندخلوا في الموضوع باش ما نطولش عليكم. المهم الاخوات، كما كتعرفوا بان اي دوله كتجي واحد الوقيته كتعرف نقص في اليد الامينه. المهم دابا كندا عندها نقص كبير في اليد الامينه، فلذلك راها كتستقطب اليد الامينه من الخارج، لأن كندا وصلت عندها نسبة الشيخوخة إلى 21% سنة 2020، مقارنة مع سنة 2010 كانت عندها نسبة الشيخوخة 11%. إذن كندا خصها ضروري تستقطب اليد الآمنة باش الاقتصاد ديالها ما يوصلش للعجز الاقتصادي. اللي بغى يستغل الفرصة راه هذه هي الهمزة. غادي نوريكم كل شيء بالتفصيل ونشرح لكم حاجة بحاجة ونوريكم طريقة التسجيل. خليكم مع الشرح. المهم كنجيو لجوجل، كندخل السيت ديالهم اللي هو كارير سون فرونتيير. المهم غادي نخلو لكم اللين ديالو في صندوق الوصف. المهم كندخل لاول اختيار، كتخرج لنا هنايا. المهم كاين جو سوي انديفيدي، كاين جو بريزونت اون انتربريز. المهم اللي بالنسبه للشركات كيديروا جو بريزونت اون انتربريز، اللي فردي كيدير سوي انديفيدي. كنوطيو على سوي انديفيدي. المهم كندخلو ابروبوز دونو، يعني كيقول لك نصوم حنا واحد الشركه ما عندناش شي هدف كبير، بس عندنا هدف باش نعاونوا الاقتصاد الكندي باش يحصل على يد العامله من الخارج. المهم كيقول لك nous sommes une organisation sans but lucratif qui aide les entreprises canadiennes à recruter des travailleurs étrangers tout en assurant les intégrations et réussite، يعني بالنجاح التام، يعني بكل شيء، يعني ناجحه 100%. المهم كنهودو لتحت كنلقاو في غين دوموند. المهم هذا بالنسبه يعني كيقول لك عمر مليح وصافي، يعني بالنسبه للمعلومات ديالها دوني بيرسونيل. المهم كدير هنا واش مدام ولا ميسيو، يعني راجل ولا امراه. هادو باينين، يعني نو كاين برينون. المهم كتسيليكسيوني لاج، يعني كاين 18 حتى 35 عام. المهم انت طالع. المهم خصك تدفع ملي تكون عندك 18 قبل من 18 ما يقدرش يدفع. المهم سيتيورانتي يعني البلد اللي كدير بالنسبه للناس المغرب كيديروا ماروك كوريال. هذه الادريس ديالك كتكونفيرمي لادريس ايميل. كوريال هي لادريس ايميل. تليفون يعني كدير بالنسبه للناس تاع المغرب كيديروا بلس 212، يعني كديروا الرمز اللي تابع لبلدكم. بالنسبه للجزائر كيديروا بلس 213 هي غاديه. بالنسبه للسكولاريتي يعني النيفو ديالك في القرايه. المهم كتختار ديال النيفو ديالك فين واصل في القرايه. المهم بالنسبه للناس اللي عندهم الدراسه الجامعيه راه كاينه كلشي هنا. دومين ديتود يعني هنا كدير شنو قاري. هنا كاين فولي اجوتي اون اوتر فورماسيون، تقدر وي تقدر نو لا درت وي كيعطيوك تسيليكسيوني يعني اللي بغيت تزيد شنو قاري اخر. المهم بالنسبه لهنا بروفيسيون يعني شنو باغي تخدم، الخدمه اللي يعني اللي ديجا يعني خدام فيها، يعني اللي تقد تخدم فيها. كيكتبوا لك هنا سيليكسيون، يعني هنا يعني تقد اما قل من 6 شهور يعني شحال عندك ديك الخبره في داك المجال. المهم بالنسبه لهنا كديروا نو، الا بغيت دير شي حاجه كديروا. بالنسبه للسي في كتدخلوا في بي دي اف. فوالا هنايا كنشوفوا كونيسونس لينغويستيك، كنمشيو للفرنسي. يعني كدير النيفو ديالك في اي حاجه، يعني في كومبريونسيون اورال، برودكسيون اورال، كومبريونسيون اكريت، برودكسيون اكريت. المهم كدير اما ديبيطون لا انترميديير، المهم ولا افونسي. المهم النيفو ديالك نتايا حاول ما تكذبش عليهم. كدير النيفو ديالك لحقاش ملي تصل تما كيديروا لك ان تيست. يعني بالنسبه انت اللي قلت لهم درت لهم افونسي كيديروا لك تيست افونسي، درت لهم ديبيطون كيديروا لك ديبيطون، يعني كيشوفوك النيفو ديالك فين واصل. بالنسبه للانجليش هي بحالها. المهم هنا كتخلي لهم ميساج، كدير لهم ميرسي بور فوتر اد ولا شي حاجه بحال هكا. المهم توصل لتحت كتوصل هذيك جي اكسبت لي كونديسيون ديوتيليزاسيون بوليتيك او كونفيديلتي. المهم كدير انفواي. اي فوالا رانا كملنا كل شيء، ونتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح. وشكرا. نخليو لي التعليق ديال شي حاجه في التعليق الا ما فهمتوش.